ها روح. غدا مثل الورد في البيت. بنتعشى عندك. جعلك سالم الله يعافيك، والله عندكم شغل، والله لو ما عندكم شغل ان عشي. ان شاء الله نتعشى. جعلك سالم. ان شاء الله نتعشى عندك. والله إن عندكم عيني شغل. طالب كلمة وندخل نتعشى. والله ان عندكم شغل. نبدا والله وجه. لو اسمع نفتاك، احنا كلنا اخوان وعارف، والله لو ما عندكم شغل وعندكم شيء نعشيك. يا رجال ما عندنا شغل. والله جعلك والله ما جراك يا الا الله في مسحه الخاطر. الله يجعل ابوك الجنة. نفدى وجهك. لا والله اعذرني. اقول نفدى وجهك. هاي والله اعذرني، والله ما أدري. عشان عجل والله ما تنزل، والله والله ما والله ما تنزل، والله تنزل، ما والله تنزل. العشاء عندك والله. والله ما تذوقونه. اديك اياك. والله ان شاء الله نطيعنا. تم تم. المفروض بيني وين اجيب حد ولا معي ريال. والله انا طالب متعاون. نفدى وجهك تخلي العشاء عندك. انا طالب. اقول نفدى وجهك. يا رجل ما عندي والله لا العشاء دراهم. نفدى وجهك. تم تم تم. ها انت اسمع نفتح. اسرع. تيس وما ها واخذوا ذبيحتكم معكم زينها معكم. صل على النبي عافاك الله. الله يجزاك خير، والله ما قصرت، والله اني ودي الله يستر عليك.